السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على لي بروبريتي دي ليست اي لي بروبريتي دي طابلو. دونك غنتعرفوا على لي بروبريتي ديال CSS اللي كيطبقوا على لي ليست واللي كيطبقوا على لي طابلو. دونك parmi لي بروبريتي اللي كاينين هي ليست ستايل تايب. دونك هنا لو تيب ديال هاد البوس ou bien لو تيب ديال لي ليست. دونك ممكن بار ديفو لا فالور بار ديفو هي ديسك، ممكن نبدلها لسكوير دونك غتولي كاري، ممكن نبدلها لابار بار اكزومبل الفا اللي هي ا بي سي دي انسي دو سويت، وممكن ندير بار اكزومبل لاور دونك لاور الفا، ممكن ندير لاور رومان او بيان ابر رومان اللي هو 1 2 3 بالرومانية. دونك هذا 1 2 3. ممكن ندير كاريمون ديسيمال الا بغيت نردها بحال او ال دونك 1 2 3 انسي دو سويت. دونك هذا ليست ستيل تايب. دونك هذا البوزيسيون دو ماركور دونك بار ديفو كيكون اوتسايد. دونك الا درت ال اي وعطيتو واحد البوردر غتشوفوا ان هاد البوس كاينه على برا. دونك الا بغيت نردها في الداخل ديال ليليمون دونك بار ديفو هي ليست ستايل بوزيشن اوتسايد. دونك الا بغيت نردها للداخل خاصني ندير انسايد. دونك هذا كنتحكم في لا بوزيسيون ديال لي بوس. الا بغيت نبيرسوناليزي هادي ندير دي زيماج في بلاصه هذا لي بوس دونك غندير ليست ستايل ايماج ونعطيه اليوغيل ديالي لومبلاسمون فين كاينه ليماج اللي باغي. دونك ستارت سوليد بار اكزومبل غيعطيني لو ريزولتا سويفون. كاينه اون بروبريتي اللي هي سوبر بروبريتي ديال ليست اللي هي ليست ستايل. هادي كنعطيوها 3 فالور. دونك كتاخد لو تيب وكتاخد ليست ستايل واش هي اوتسايد ولا انسايد وكتاخد ليماج. دونك هذا ليكزامبل. دونك هذا كتاخد 3 ديال لي بارامتر اللي هي كنبداو بليست. دونك ندير هادي كوبي وندير ليها كومنت. هنا كنحطو لو تيب سويفي بار بوزيسيون. الا ما درتهاش بار ديفو كيدير اوتسايد، وإلا درت هادي عاوتاني ايماج ممكن ياخدها حتى هي. دونك كياخد 3 بارامتر. وإلا بغيت نحيد هاد لو ستيل كندير في ليست ستايل تيب كندير فيه نان، وممكن ندير غير ليست ستايل نان. وكاينين بليزيوغ ميثود باش نحيد هادي علاش ما خدمها حيت عندي هنا ديسيمال. دونك هاديك علاش ما خداهاش بعين الاعتبار حيت عندي هنا ديسيمال كياخد لا ديغنيير فالور كونسيرنون تايب. دابا غندوز لي طابلو. دونك في لي طابلو نورمالمون فاش كنديرو في HTML بوردر 1 باش نبينو هاد لي بوردور كيطلع لينا هاد الشكل. دونك درت في التيبل عطيتها بوردور وفي تي اش و تي دي عطيتهم بوردور. باش نفيزيوني هاد لي بوردور بمعنى نجمعهم بجوج كندير بوردر كولابس. دونك دابا جمعتهم. دونك افيشاج دي سيلول فيد. دونك الا بغيت نافيشي لي سيلول فيد عندي واحد ليكزومبل هنا اللي هي هاد تي اش. غنمشي غندير واحد القضيه غنخلي البوردور كما كان. دونك هكا باش غير تشوفوا لو ريزولتا. دونك غندير هنا سيل امبتي سيلز وغندير شو هي افيشي. هذه هي لا فالور بار ديفو كيبان هذا كيبان شو.
الا درت ليه هيد ما غاديش يبان عندي هادي. دونك كيما شفتوا ما كتبانش ديك السيلول اللي هي خاويه. وإلا درت بوردر كولابس بمعنى الا فيزيونيت لي بوردور غيكون عندي لو ريزولتا لو ميم. دونك بوزيسيون دو ليجوند اللي هي الكابشن. دونك هادي هي كابشن سايد كتكون بار ديفو توب. دونك هادي لا فالور بار ديفو. هذا لو تيتر ديال الطابلو كيكون عندكم هنا كابشن. دونك هنا كندير لو تيتر ديال الطابلو. دونك الا بغيتي تردو لتحت كدير بوتون. وكاينه واحد البروبريتي اخرى اللي كتابليكا على الطابلو اللي هي فيرتيكال الاين. سوبوزون عندي هنا الهاي باغ اكزومبل 30 بيكسل. غتشوفوا ان لي زيليمون بار ديفو كيكونوا ان ميدل. دونك بار ديفو كيكونوا فيرتيكال الاين ميدل. هذه لا فالور بار ديفو. الا بغيت نرد هاد ليليمون للفوق ممكن ندير توب. بغيت نردو لتحت ممكن ندير باتم. بغيت نحطو في الوسط كندير لا فالور بار ديفو اللي هي ميدل. وإلا بغيت نسونطري ليليمون كنزيد غير البروبريتي ديال تكست الاين سنتر. دونك لي بروبريتي اللي كيتابليكاو على لي ليست هما ليست ستيل تايب. دونك هاد نان كتحيد لينا ليست. وإلا بدلت هاد لا فالور بالديسيمال كنردها بحال لي ليست نوميروتي. تكست ستايل بوزيسيون يا اما هاد لي بوس غيكونوا في الداخل ديال ال اي ولا على برا ديال ال اي. دونك انسايد ولا اوتسايد. وإلا بغيت نبيرسوناليزي هادي ونحط فيها ليماج ممكن نخدم ليست ستايل ايماج ونحط لا فالور ولا لومبلاسمون فين كاينه ليماج ونوتيليزون هاد يو ار ال. من بعد لي بروبريتي اللي كيتابليكاو على الطابلو هما لي بوردور. وممكن فيزيوني نجمع لي بوردور ديال لي زيليمون اون اوتيليزون بوردر كولابس. الا بغيت نخبي دونك لي سيلول فيد كنخدم اون بتي سيلز هيد. وإلا بغيت نبوزيسيوني هاد ليجوند ولا لو تيتر ولا الديسكريبسيون ديال الطابلو كنخدم كابشن سايد بوتوم اولا توب. هادو هما لي فالور اللي كياخد. بور بيرسوناليزي لالينيومون فيرتيكال نورمالمون كيكون ميدل. الا بغيتي تحطو في الفوق كدير توب. بغيتي تلصقو مع هنا كدير بوتوم. وكاين تكست الاين هو يا اما سونطري لي زيليمون جوستيفيي لي زيليمون انسي دو سويت. دونك هادو هما لي بروبريتي اللي كيتابليكاو على الطابلو وعلى لي ليست. دونك ميرسي بور فوتر اتونسيون.